بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء أعزائي متابعين قناتنا. نشكركم طبعا للدعم اللي دا يجي واللي اللايكات يعني اكو فشي اللي دا نقدمه دا يعجبكم إن شاء الله. نحاول نقدم لكم شغلات اللي تكون هي أفضل. وهذا الخبر اليوم يعني اللي أول ما دخلت فحبيت هم أشارككم وأصوره، إنه هذول الزوج عندنا هنا زوجوا يعني ما شاء الله بسم الله. لأن هاي الطائرة كانت عندي قديمة فجبت لها هذا الفحل والله من ولد صديق. يعني على ما يبدو انهم يعني زوجوا ان شاء الله. فهذا هم خبر ان شاء الله حلو، يعني هم نقدر نصور او نقدر نشارك في الشغلات اللي يبديها هذا الزوج. وهم ان شاء الله طريقة يعني التزاوج يعني فشي يعني وتخلي فشي داخل قفص نثى وذكر. اذا كان شوية نقول مأمن الزوج ومتوفرة الاجواء يزوج ان شاء الله بسرعة. وقلت لكم مثل ما ذكرت لكم اكو شغلات اللي قدمناها. اي فاخوان هذا الزوج يعني ركبناها الطير على هذا، يعني لونهن متقاربات وشي حلو. الفحل انجليزي طبعا، هذا شوي يكون نوعيته خشن، والطيرة بيها خشونة بس هي طيرة عادية بس لأن أماية وبالغة فحلوة. هذا الزوج قلت لكم إن شاء الله تبدي له قصة هم يعني هم راح يبيض إن شاء الله إذا الله رزقنا به. وهم إن شاء الله ننطيكم معلومات عن عدد البيض أو المدة اللي بيض بيها بعد الزواج، يعني بعد أن زوج. يعني هسه ما راح يصير تقريبا فترة 10 أيام داخل قفص، بس يعني الزوج وتوالف هذا الزوج. فنتمنى أن نكون بهم فد إذا الله رزقنا إنتاج فشي حلو اللي نحب نشارككم به. فقلت لكم فقرتنا اليوم كانت عن هالزوج هذا، والزوج هذا الثاني هو اللي عندنا العفو. هذا طبعا صاحب الأفراخ اللي عنده بيضات، قلنا 2. بيزق بالفرخ ماله بسم الله ما شاء الله. يعني مثل ما قلت لكم هاي مناظر قليل نشاهدها، يعني إلا تكون بسم الله. ادخل ماكو حد، ادخل. ازعجنا طبعا احنا، بس هذا أليف يعني من الطيور اللي متعودات عليه. بس قلت لكم شوف يعني ايش قد رغم هو أليف من شاف فد شي غريب يمه هم طلع من القفص. والملاحظة دائما ناخذ بيها طائر الكرواني يحب الهدوء، يحب يعني يكون ما حد يزعجه بأي شي، يعني شلون نقول يصدر له صوت اللي يخوفه أو حركة. يعني هسه هذا حسبينا بين احنا دا نصور بيه عافى فراخه وطلع، بس راح يرجع لهم إن شاء الله. ايه نحاول نتقرب شوية شوية بحيث ما نحسسه بين اكو أحد. يعني شي منظر حلو، وهاي يتابع الحيوانات عن طريقة حياتها.
اخوان ننهي هذا الفيديو بهاي اللقطات اللي هو ذكر هذا قلنا بدا يزق بالفرخ. ان شاء الله عجبكم هذا المقطع، ويا ربي نحاول ان نوصل لكم الاحلى والاجمل، ونشكر الجميع مرة ثانية على كل اللايكات والاعجاب بالقناة ومشاهدته. هاي هم دا يحاول حضن البيض، راح ينام زق الفرخ وراح ينام على البيض ماله. ونتمنى الخير للجميع يا ربي، وشكرا على كل حال، مع السلامة.